صلي وسلم وبارك على سيدنا محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. اهلا بيكم في قناة يوميات بهية. النهاردة انا اشتريت مشتريات عشان انا بحضر ان انا اروح مصيف. فاشتريت بعض الحاجات، وفي حاجات كتير عندي في التلاجة وفي حاجات عندي هنا موجودة، بس ضفت عليها حاجات عشان رايحة المصيف كمان يومين. فقررت اجهز كل حاجة واخدها جاهزة معايا للمصيف، عشان طبعا احنا رايحين نتفسح، مش رايحين نطبخ ونقف في المطبخ كتير. فطبعا انا هعرفكم انا هعمل ايه، وكل الاكلات اللي انا هعملها وهجهزها هنزلها لكم بردك على القناة. فاللي انا طالباه منكم تعملوا تشيروا الفيديو، تعملوا لايك، تشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس. اهلا بيكم في قناتي يوميات بهية. بسم الله الرحمن الرحيم. انا نزلت النهارده، رحت السوبر ماركت ورحت السوق. اول حاجه جبت كيس حراري ده عشان هحط فيه فراخ واشويها. الكيس ده فيه 5 اكياس. العلبه دي فيها 5 اكياس. جبت الفويل ده، جبت 4 منه. جبت 4. جبت ايه تاني؟ دي اللي هغطيه بيه طبعا عشان احط فيه رز، احط فيه مكرونه، احط فيه محشي، احط فيه الحاجات اللي انا هستخدمها. جبت برضه ده مقاس هو ايه الصغير. جبت برضه المقاس اللي هو الكبير ده للفراخ، لانواع اللحمه اللي هاخدها. دي اللي بحط بيها ورق الفويل. جبت طبعا علبة مناديل. جبت ديت خلطة الرز البرياني او الكبسة. جبت كمان خلطة حواوشي. الاسعار كلها هقول لكم على دلوقتي. جبت الفراخ، تتبيلة الفراخ المشوية. جبت كمان هعمل كل الحاجات دي هعملها معاها. جبت مصاصات للولاد. جبت علبة جبنة. طبعا في لانشون وفي جبنة رومي. الحاجات دي هشتريها قبلها بيوم. جبت ده بن عبد المعبود. جبت دي علبتين زبادي عشان المشويات. جايبه كريم فاتيكا للشعر. جبت تاني، جبت مناديل مبلله دي عشان معايا بيبي طبعا. جبت تين. كيلو ب20 جنيه. تاني ده مخلل كمان. المخلل ده انا بحبه جدا جدا. مش انا بعتذر، الشقة عندي الكركبة. ده علبة زبادي كمان هاخده للفراخ المشوية. ودي مصاصة كمان، مصاصة جيلي. جبت 5. الاسعار كلها هقول لكم عليها دلوقتي. جبت كمان رحت جبت حمام اهو.
يتنضف. هعمله معاكم في يوم تاني. جبت كيلو فلفل عشان هعمل شاورما وهعمل كبدة. جبت طماطم. انا بحضر الحاجات اللي انا هحتاجها. وده فلفل اخضر، ده كيلو ونص ب10. بس بالنسبة بقى للعيش وبالنسبة للأكلات التانية، بالنسبة للأكلات الفاكهة والحاجات دي، بالنسبة للأكلات ديت اللي هي لب سوداني، الحاجات دي هجيبها قبلها بيوم. فانا هحضر النهارده، هحاول اعمل الفراخ المشويه واشيلها في الفريزر، واحاول اعمل الحمام واشيله في الفريزر. هجهز كل حاجه بحيث انا اروح المصيف يبقى على الاكل بس. نروح البحر شويه، نروح هنا شويه، يبقى الاكل البحر بس. اليوم بتاعي ما يعديش كده وخلاص. فمعلش بتاسف ان انا طولت عليكم. لو عايزين تعرفوا اسعار حاجه هقول لكم الاسعار كمان اهوت. الاطباق الحراري الطبق بجنيه وربع. ايه تاني؟ الزبادي الواحده ب8 جنيه ونص. الاندومي الواحده ب5، ده اللي هو الكبير. والزيتون شرايح 5 جنيه، اللي هو المخلي. وخلطة الحواوشي ب6 جنيه. وخلطات الميكس والترمس الحلو ب28 جنيه نص كيلو. الرز البسمتي، لا الترمس الحلو ب14 جنيه. الرز البسمتي ب15. والكمون والفلفل طبعا زي ما انتوا بتعوزوه بتجيبوه. فيه الصلصة 15 جنيه. زيت هالة ب23 جنيه. اكياس فرن حراري ب6 جنيه، اللي هو اكياس اللي هحط فيها الفراخ. عندنا ايه تاني؟ جبت ايه تاني؟ مناديل المبللة ب44 جنيه. دومتي الجبنة ب19. المصاصة اللي هي القلب جبت ب15 جنيه. جبت 5، الواحدة ب3 جنيه. الفويل، ورقة الفويل ب23 جنيه. اوكسي ب10 جنيه. فيري 450 ملي ب25 جنيه. الكبدة جايبة كمان علبتين كبدة، العلبتين ب71 جنيه. معلش بقى انا طولت عليكم. ودي كانت مشتريات النهارده، ولسه هشتري كمان وهعرفكم انا اشتريت ايه. انا لسه طبعا رايحه المصيف يوم الثلاث، لسه بدري. فانا اللي هحاول اللي هقدر اعمله النهارده هنزله لحضراتكم. اللي اتمناه منكم بس تفعلوا القناه، تضغطوا على الجرس، تفعلوا الجرس، وتضغطوا لايك. وربنا يخليكم ليا. وبشكر اللي بيعملوا مشاهدة واللي بيعملوا اعجاب. وبطلب منكم الاشتراك في قناة بهية. السلام عليكم ورحمة الله.